أحدثكم حديثا واحدا يصلح الحياة كلها. حديث واحد. 第三日子生活一段还是几个？ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل ألا أخبرك خلاصة الدين. 我给你们介绍节目，它是综合性。 فهمت؟ 嗯，是。 أخبره. 我给你们介绍节目全部是核心。 سمجھ فقال نعم يا رسول الله. 他们说是啊，那就是啊。 فأخرج لسانه وأخذه هكذا ثم قال كف لسانك. 把你的舌头指出，你的舌头指出。 فقال معاذ أيكون الحساب للسان؟ 在马子那是啊，老师是啊，为我们这个舌头还能是多打算嘛？ فقال عليه السلام أكثر الناس يدخل النار بلسانهم. 人是大部分进入肚子还是凭舌头。 نحفظ هذا اللسان. 所以那么看清楚这个舌头。 لا غيبة